صعد رجل على جبل الصفا ونادى قريشا بأعلى صوته ليعلن على الملأ دعوة ستغير وجه الأرض. فكيف واجهته قريش؟ أهلا بكم في حلقة جديدة من سلسلة السيرة النبوية من قناة نور السيرة. في حلقة اليوم نعيش بدء الدعوة الجهرية وكيف واجهت قريش النور الجديد بالسخرية والكذب والأذى، وكيف ثبت النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه على الحق. بعد 3 سنين من الدعوة السرية أمر الخالق نبيه أن يجهر بدعوته ويصدع بالحق، وأن يبدأ بإنذار أقرب الناس إليه من عشيرته، فجمع بني هاشم وأقاربه ودعاهم إلى عبادة الخالق وحده، وأنذرهم عذابا شديدا إنهم أبوا، فمنهم من سكت ومنهم من رد عليه بالجفاء. ثم صعد على جبل الصفا ونادى بطون قريش: يا صباحاه! فاجتمعوا إليه يظنون أمرا جللا، فقال لهم كلاما لم يسمعوا بمثله من قبل. قال: أرأيتم لو أخبرتكم أن خيلا في الوادي تريد أن تهاجمكم أكنتم مصدقي؟ قالوا: نعم، ما جربنا عليك كذبا. قال: فإني نذير لكم بين يدي عذاب شديد. فغضب عمه أبو لهب وقال له في وقاحة: ألهذا جمعتنا يا محمد؟ فكان أشد الناس عداوة له مع أنه أقربهم نسبا، فتوعده الخالق في كتابه بالخسران والهلاك، وأنزل في شأنه سورة كاملة تتلى إلى يوم القيامة جزاء عناده وصده عن الحق. ومضى النبي في دعوته يعلن بطلان الأصنام التي يعبدونها، وأنها لا تنفع ولا تضر، ويدعو إلى عبادة الخالق الواحد الأحد. فعندها اشتد غضب قريش، فما كانوا يبالون حين دعا إلى الخالق، لكنهم ثاروا حين عاب آلهتهم وسفه أحلام آبائهم. فذهب أشراف قريش إلى عمه أبي طالب يطلبون منه أن يكف ابن أخيه عن دعوته أو يتركه لهم يتولون أمره. فاعتذر إليهم أبو طالب بلين أول الأمر، لكنهم عادوا إليه مرة أخرى مهددين، فدعا أبو طالب ابن أخيه وعرض عليه ما يطلبون. فظن النبي أن عمه سيسلمه، فقال كلمته الخالدة، قال بعزم لا يلين: يا عم، لو وضعوا الشمس في يميني والقمر في يساري على أن أترك هذا الأمر ما تركته حتى يظهره الخالق أو أهلك دونه. فقال أبو طالب: اذهب فلن أسلمك أبدا. فلما يئسوا من أبي طالب لجأوا إلى حرب السخرية والاستهزاء، رموه بالجنون والسحر والشعر والكهانة، وضحكوا منه ومن المؤمنين به، وجلسوا على طرق الحجيج في المواسم يحذرون الناس منه ويصفونه بالكذب خوفا أن ينتشر أمره، لكن ذلك زاد الناس فضولا لسماعه. ثم جربوا الإغراء، فأرسلوا إليه عتبة بن ربيعة يعرض عليه المال والملك وأجمل النساء إن هو ترك دعوته، فما كان منه إلى أن تلا عليه آيات من القرآن هزت قلب عتبة هزا، فرجع إلى قومه مبهوتا يقول: لقد سمعت قولا ما سمعت مثله قط. فلما فشل الإغراء والسخرية تحولوا إلى البطش والتعذيب، وكان أشد الأذى على الضعفاء من المؤمنين ممن لا عشيرة لهم تحميهم. فهذا بلال الحبشي يوضع على صدره الصخر في رمضاء الظهيرة ويعذب ليترك دينه، فما يزيد على أن يقول أحد أحد. وآل ياسر يعذبون في العراء، حتى كانت سمية أم عمار أول شهيدة في الإسلام طعنها طاغية ظالم فماتت ثابتة على إيمانها. وغيرهم كثير من المستضعفين ذاقوا ألوان العذاب: الضرب والجوع والعطش والكي بالنار ليرجعوا عن دينهم، فما زادهم العذاب إلى ثباتا. فكان أبو بكر الصديق يشتري المعذبين من العبيد بماله ويعتقهم، فأعتق بلالا وغيره كثيرا يبتغي بذلك وجه ربه. ومع كل هذا البطش لم يرتد أولئك المؤمنون عن دينهم، بل ازدادوا يقينا وثباتا، وعلموا أن الجنة لا تنال إلا بالصبر على البلاء. لقد كانوا قلة مستضعفة، لكن إيمانهم كان أقوى من الجبال. صبروا وصابروا وآثروا رضا الخالق على متاع الدنيا الزائل. أما صناديد قريش فقد أعماهم الكبر والعناد، وخافوا على سلطانهم ومكانتهم، فحاربوا الحق وهم يعلمون في قرارة أنفسهم أنه الحق. ومع ذلك ظل نور الإسلام ينتشر يوما بعد يوم، يدخل القلوب الصادقة
ويزداد أتباعه رغم كل أذى واضطهاد. في هذه الحلقة دروس عظيمة، أولها أن الجهر بالحق يحتاج إلى شجاعة وثبات، وأن الداعي إلى الخير لا بد أن يلقى أذى ومعارضة. وثانيها أن ثبات المؤمنين الأوائل تحت التعذيب درس خالد في الصبر واليقين. وثالثها أن العقيدة الراسخة أقوى من كل بطش وتعذيب. ورابعها أن الكبر والخوف على المصالح يصدان صاحبهما عن الحق ولو عرفاه. وخامسها أن نصر الخالق آت لا محالة ولو طال ليل الظلم والأذى، فمهما اشتد الظلم وعظم البطش فإن الحق يعلو ولا يعلى عليه، والعاقبة لأهل الصبر والتقوى. والآن أخبرونا أي موقف من حلقة اليوم أعجبكم أكثر؟ شاركونا رأيكم في التعليقات، وإن أعجبتكم الحلقة فاضغطوا زر الإعجاب واشتركوا في القناة حتى تصلكم كل حلقة جديدة. وفي الحلقة القادمة نعيش أول هجرة في الإسلام، هجرة المستضعفين إلى أرض الحبشة فرارا بدينهم. تابعونا والسلام عليكم.